بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. مرحبا بكم أعزائي المستمعين في كل مكان. المهم الحلقة النهاردة عن ترامب وتوليه السلطة في أمريكا. طبعا هناك اختلافات رهيبة بين الحزب الجمهوري والحزب الديمقراطي. طبعا رأي ترامب في إسرائيل إن القدس تكون عاصمة أبدية ليهم. طبعا هنا ده بقى بيخلق نوع من أنواع يعني إيه المشاكل. مشاكل بقى في إيه؟ من ناحية المهدي المنتظر وعودته. المسيح يعني مش هيقبل بالكلام اللي هو بيقوله ترامب ده. يعني دي أول مشكلة هتحصل أهي. ليه بقى؟ لأن القدس أورشليم، القدس الجديدة هتبقى في مصر، مش هتبقى في إسرائيل. ليه؟ هيبنوا الهيكل هناك في مصر، مش هيتبنى في إسرائيل أبدا، لأن ربنا نفاه من القدس الحالية دي، جابوا مصر عشان يتبنى في مصر في عهد المهدي المنتظر أو عهد السيد المسيح. فهنا لازم الرئيس ترامب ياخد باله من النقطة دي، لأن دي نقطة مهمة وجوهرية ومفيش فصال فيها، لأن ده حكم الله. يعني لو جت 100,000 قوة أكتر من أمريكا علشان يعملوا حاجة مع مصر، مش هيقدروا يعملوا أي حاجة، لأن مصر في حماية الله. دي أول حاجة. تاني حاجة، مصر ما بتهاجمش حد. يعني مصر مش هتهاجم أي دولة مهما كانت أو تعادي أي دولة، إلا في حالة الدفاع عن نفسها بس. هي دي الحالة الوحيدة اللي تقدر تهزم بيها أي عدو مهما كان قوته. المهم مصر يعني أم الدنيا، وهتفضل زي الدنيا كلها بإذن الله. يعني تبقى ليها مكانة كبيرة وعظيمة، وده اللي احنا بنتمناه. فعشان كده أنا بحب أوجه كلمة برضو للرئيس عبد الفتاح السيسي، إنه لازم يهتم بموضوع علامات الساعة الكبرى، خصوصا بعد العثور على النجمة الخضراء الكبيرة اللي هو رآها في الرؤية بتاعته. لقيت نجمة خضراء كبيرة في الساعة الأوميجا، وفسروها له زمان إن هي للعالمية. وفعلا أنت توصل إن شاء الله يا سيادة الرئيس إلى العالمية، ويشتهر أمرك والناس تحبك كلها. ليه بقى؟ لأنك هتعيشهم بقى في سعادة وهناء، وهتجيب لهم المهدي المنتظر. ازاي بقى؟ الخطوات العملية اللي احنا هنعملها عشان نجيبوا المهدي المنتظر، وده بإيد الرئيس برضو. يعني في إيد الرئيس دلوقتي عبد الفتاح السيسي يعمل كده. أول حاجة، أنا البحث بتاعي مكون من شقين: الشق الأول وهو الملكة كليوباترا، والشق الثاني وهو السد العالي. الملكة كليوباترا وهي تمثل دبة الأرض، فدي إن أخرجناها قبل حدوث انهيار للسد العالي، وقبل مجيء يأجوج ومأجوج، فده يكون عمل عظيم جدا. ليه؟ احنا بنعجل بقى بالخير، ونعجل بالأمل، ونعجل بالتفاؤل للناس، ان احنا نجيبه الملكة كليوباترا. الملكة كليوباترا دي اهميتها حاجة واحدة بس، ان احنا نعرف بيها المهدي المنتظر. يعني معنى ادق، ان المهدي المنتظر ده او السيد المسيح اللي هو بيقولوا ان هيجي واحد خليفة اخر الزمن، ده لازم يحييها قدام الناس كلها. ده هي دي الآية بتاعته، عشان نبقى فاهمين كده كويس. يبقى مفيش اي غش او تزوير او تدليس على الناس. مفيش واحد بقى يجي يقول انا اسمي محمد عبد الله يبقى انا المهدي، انا فيا علامة، انا شفت رؤية، انا بفكر ان انا المهدي. الكلام ده مش هياكل.
خالص. انما الحاجة الوحيدة اللي تثبت ان ده المهدي فعلا، ده حاجة بقى ربانية بإذن الله، ان هو يديله الآية دي، آيته ان هو يحيي الملكة كليوباترا. احنا نطلع له بقى الملكة كليوباترا ونشوف هيحييها ازاي. ادي الفكرة كلها. ولما يجي طبعا هيبقى في دعم مالي للحكومة كبير قوي، وبالإضافة لكنوز الملكة كليوباترا، وهنحمي مصر من انهيار السد العالي ببناء سد وقائي جديد. مش هنكلف الدولة شيء حتى أثناء الحفر، في بعثة مستعدة إن هي تحفر في هذا المكان. لكن هذا الموقع وهو في محطة محمد محفوظ بمدينة الإسكندرية، خلف عمارة العفاريت اللي في رشدي، اللي مسمينها عمارة رشدي دلوقتي، على شارع أبو قير. يعني بينها وبين المخابرات الحربية خطوات من الناحية دي، ومن الناحية التانية ناحية محمد محفوظ بقى المحطة بتاعة الترام، في هناك جنينة خلف عمارة 22 في عمارات الضباط المصطفى كامل، فيها نجمة. يعني بقول لك الأمر بسيط قوي، احنا مش هنطلع الفضاء ولا هنطلعوا القمر ولا هنجيبوا صواريخ بقى وهنصرف المليارات عشان نشوف حاجة بقى يا نلاقيها ما نلاقيهاش. لا، ده بنقول لك بعثة هتيجي مش هتكلف الدولة فلوس، بالإضافة إن إيه، مش هيصرفوا حاجة، إن أنت هتاخد فلوس، إن هيجيلك فلوس، مش فيش خسارة للدولة. بس هم هل يرحبوا بقى بالكلام ده؟ هو دي أهم حاجة بقى في الموضوع. يعني الحكاية مش حكاية بقى فلوس ولا بتاع، لا. أنا ممكن بقى أتكاسل وأتباطأ على الموضوع ده، بس النتيجة دي مش هتجيب نتيجة كويسة للسيد الرئيس. برضه احنا خايفين عليه وخايفين على حياته، لأن لو دخل المهدي في عصره هيكمل معاه وهتبقى الدنيا حلوة. لكن لما الرئيس عبد الفتاح السيسي يوقف الموضوع ده مثلا، مش حابه، خلاص هيبقى ليه عصر لوحده بقى منفصل. لما ربنا يأذن بقى بظهور المهدي هيكون ايه اخلاء بقى، يعني ايه، يأتي الملك لمن يشاء وينزع الملك ممن يشاء. يعني ينزع الملك بقى من الرئيس عبد الفتاح السيسي بأي طريقة كانت بقى، الله أعلم ايه هي. لكن احنا مش عايزين ننزع للرئيس، عايزينه يستمر كرئيس ويستمر كقائد أعلى للقوات المسلحة، ويعمل المشروعات الحلوة الجميلة، كباري والطرق وكل حاجة هو عايز يعملها، مفيش مشكلة. بس نقطة واحدة اللي هتبقى بينه وبين المهدي المنتظر هي الحكم بما أنزل الله، زي ما جه سيدنا يوسف إن الحكم لله. قال للملك بتاع مصر، قال له إن الحكم لله ومكنني على خزائن الأرض. هي نفس الفكرة تقريبا. هيمكنه على خزائن الأرض، يقول له اعمل اللي أنت عايزه في الاقتصاد، ظبطه لنا، ها، وجيب لنا فلوس. هو حصال هيجيب فلوس، مكنة هتجيب فلوس. أول حاجة ده للرئيس عبد الفتاح، يعني هيستفيد منه، مفيش ضرر عليه. تاني حاجة هيستريح بقى من القوانين والتشريعات، ويقعد يفكر اعمل ايه مع دولة، طب اعمل ايه مع دولة. هيريح دماغه خالص. هيتفرغ بقى الرئيس لايه، لحاجتين بقى مهمين: المشروعات وتنظيم الجيش. وأقول لسيادة الرئيس يعني نتمنى ان يبقى في تعاون بينا عشان نخلص الموضوع ده وننتهي منه بأسرع وقت ممكن. ونحاول بقى ان يعني يبقى في تعاون بيني وبين الرئيس عبد الفتاح السيسي في البحث ده، لان ده بحث قومي ما ينفعش اي حد يخوض فيه، لازم يكون ليه سلطة تنفيذية واسعة في البلاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.